الفيديو ده هنشرح شوية أساسيات مهمة جدا في منهج الأحياء ثالثة ثانوي والدعامة الفسيولوجية كمان. أنا اسمي يوسف حامد، فرقة تانية طب بنها، وإن شاء الله هحاول أنزل على قد ما أقدر من شرح المنهج وفي نفس الوقت حل أسئلة، لأن مشكلة الأحياء تكمن في حل الأسئلة، وإن شاء الله هنقدر نتغلب على المشكلة دي. هعلمك إزاي تفكر في السؤال بطريقة صح. نشرح الأول شوية أساسيات كده قبل ما نتكلم عن الدعامة في النبات. هعرفك أصلا يعني إيه دعامة، أكيد أنت مش عارف يعني إيه دعامة. بيقولك الدعامة هي وسيلة، الطريقة دي بتعمل حاجتين للكائن، بتديله شكله وبتحميه، بتديله شكله وتحميه. هو إيه اللي بيخلي شكلك ده حصان وده إنسان؟ إيه اللي بيخلي شكل الإنسان غير شكل الحصان؟ الهيكل، الدعامة بتاعته. هو أنت كإنسان أو الحصان، إيه الدعامة بتاعته؟ إيه الحاجة اللي بتدعمه؟ إيه الحاجة اللي بتحميه؟ العظم بتاعه. فكذلك إيه اللي بقى بيخلي الإنسان له شكل والحصان له شكل؟ العظم بتاعه. العظم اللي هو إيه؟ الدعامة بتاعته. يبقى مين اللي بيدي الشكل؟ الدعامة اللي هي العظم. بعد كده إيه تاني ممكن يعمله؟ حماية. عندك مثلا الجمجمة بتاعتك، لو فتحناها، الجمجمة اللي هي العظم، لو فتحناها هنلاقي جواها المخ. يبقى مين اللي بيحمي المخ؟ اللي هو الطري ده، العظم اللي هو الجمجمة بتاعتك. يبقى العظم اللي هو نفسه الدعامة بيحمي الكائن الحي. يبقى الدعامة بتعمل حاجتين للكائن الحي، بتديله شكل وبتحميه. يبقى تاني، الدعامة بتعمل حاجتين للكائن، تديله شكله وتحميه. خلصنا أول سلايد. بعد كده هنتكلم عن فرقين، الثلاث فروق بين الخلية النباتية والخلية الحيوانية. الخلية اللي في قلب النبات والخلية اللي في قلب الحيوان، اللي هي نفس الخلية في جسمك. الفروق دي موجودة في الخلية النباتية بالخصوص. الخلية النباتية عندها جدار خلوي، والخلية الحيوانية مفيش جدار خلوي للأسف. يبقى أول فرق إن الخلية النباتية عندها الجدار الخلوي اللي هو مديها شكلها ده، اللي هو شكلها مستطيل. ليه؟ عشان ما عندها جدار خلوي مديها الشكل ده. أما الخلية الحيوانية بص عاملة إزاي، ما فيش حاجة محافظة على شكلها ومديها شكلها، ما عندهاش جدار خلوي. الجدار الخلوي ده مهم في إيه؟ بينظم مرور المية والملح. ليه بقى؟ لأنه أصلا مخرم، في خروم، في ثقوب بتعدي من خلالها المية والأملاح. والجدار الخلوي ده بيبقى عبارة عن مادة اسمها السليلوز، مكون من ألياف اسمها السليلوز، وانت خدت الكلام ده. بعد كده تاني فرق، الفجوة العصارية. الخلية النباتية فيها فجوة عصارية والحيوانية فيها فجوة عصارية، بس الحيوانية فيها فجوات كتير وحجمها صغير مش واضح. أما الخلية النباتية هي فجوة واحدة وكبيرة زي ما انت شايف كده. يبقى الخلية النباتية مالها فجوة واحدة كبيرة، الحيوانية فجوات كتير صغيرة. ايه بقى أهمية الفجوة العصارية دي؟ الفجوة العصارية ده عاملة زي المخزن، عاملة زي بطننا بنحط فيها ايه؟ الأكل والمية. كذلك هي مخزن للمية والأكل بتاع الخلية وبتاع النبات، اللي هو السكر أو الملح. السكريات أو الأملاح بيتحطوا في قلب المية ويعملوا محلول اللي هو بيسموه العصير الخلوي، ويتحط في الفجوة العصارية. هعيد تاني من الأول. أول فرق بين الخلية النباتية والخلية الحيوانية إن الخلية النباتية عندها جدار خلوي بيعدي المية والأملاح وبيكون مكون من ألياف من السليلوز. بعد كده الفجوة العصارية دي موجودة في الخلية النباتية والحيوانية، بس في النباتية بتكون واحدة كبيرة، فيها إيه؟ عاملة زي بطن الواحد، بيكون فيها المية والسكر والملح. يعني سكر وملح ودايبين في قلب المية ومحطوطين فين؟ في الفجوة العصارية. تمام؟ تالت فرق منطقي جدا، البلاستيدات الخضراء. ما أكيد نبات يبقى بناء ضوئي، يبقى هحتاج بلاستيدات خضراء عشان البناء الضوئي. فالبلاستيدات الخضراء موجودة في الخلية النباتية ومش موجودة في الحيوانية. أصل أنت مش نباتي يعني بتعمل بناء ضوئي طبعا، فانت اكيد مش هتحتاج بلاستيدات خضراء. فمن حكمة ربنا الخلية الحيوانية مفيهاش بلاستيدات خضراء. كنا بنقول من شوية ان الفجوة العصارية دي في قلبيها عصير خلوي. ايه هو العصير الخلوي ده؟ العصير الخلوي هو عبارة عن محلول مذاب ومذيب زي ما انت واخد في الكيمياء. المذيب بيبقى المية، المذاب ممكن يكون سكر او ملح. هات كوباية مية حط فيها شوية سكر وقلب، عملت محلول. هات كوباية مية حط فيها شوية ملح وقلب، هتعمل محلول ملحي. اما المحلول ده يكون مركز او اما يكون مخفف. ايه حسب ايه؟ كنت انت واخد في الكيمياء بيقولك التركيز عدد مولات المذاب على حجم المحلول، فكان المذاب والتركيز علاقة طردية. اما الحجم والتركيز ده حاجة في البسط وده حاجة في المقام، علاقة عكسية. يعني انا لو زودت السكر يبقى المحلول مركز، محلول سكر فزودت فيه السكر يبقى انت عملته مركز.
طب لو قللت السكر كده بقى مخفف، لأن العلاقة طردية. سكر زاد تركيز زاد فبقى مركز، سكر قل يبقى التركيز المحلول قل بقى مخفف. طب المية بقى، المية والتركيز علاقة عكسية، يعني أنا لو زودت المية يبقى المحلول هيبقى مخفف، طب لو قللت المية المحلول يزيد تركيزه ويبقى مركز. هعيد تاني. مثلا عندك شوية عصير مانجا، لو زودت المانجا اللي هي المذاب كتير يبقى المحلول مركز، هو مركز يبقى المية قليلة. ما أصل العلاقة عكسية بين التركيز والمية. بعد كده عصير مخفف، شوية عصير. امتى نقول على العصير ده خفيف؟ خفيف لو المية كتير والمانجا اللي فيه قليل، المذاب قليل ولكن المية كتير. تمام كده. نخش على اللي بعده. عندي بعد كده خاصية مهمة جدا هتنفعنا في الدعامة في النبات، اسمها الخاصية الاسموزية، واخدها انت في تانية ثانوي. هي خاصية انتقال المية. هل انتقال الملح؟ لا، انتقال المية. يبقى مين اللي بيتنقل؟ المية. بتتنقل عن طريق ايه؟ غشاء شبه منفذ، يعني مش بيعدي كل حاجة وفي نفس الوقت مش مقفول خالص، لا بشبه حاجه في النص كده بين البنين، في خرام صغيره كده، غشاء شبه منفذ زي ما انت شايف كده. شبه مين؟ شبه الغشاء البلازمي. الغشاء البلازمي اللي في قلب الخليه سواء النباتيه او الحيوانيه غشاء شبه منفذ. بيعدي ايه الميه؟ بتعدي من ايه؟ من وسط الميه فيه كتير لوسط الميه فيه قليله. اشرح لي تاني. كان بيقوم لنا جملة قبل كده، المليان بيكب على الفاضي. المليان ماله؟ بيكب على الفاضي، فأكيد المية الكتير هتروح للمية القليلة. وأنا لسه قايل لك من شوية إن المية والملح علاقة إيه؟ علاقة عكسية. مش المية بتروح من المية الكتير للمية القليلة؟ المليان بيكب على الفاضي. طب لو مية كتير يبقى الملح ماله؟ قليل. وطالما وهناك المية قليلة يبقى الملح ماله؟ عالي. يبقى المية بتتنقل زي ما في اتجاه السهم ده، من ملح قليل لملح كتير. الملح الكتير ماله؟ بيسحب مية. يعني المحلول اللي في قلبيه ملح كتير اللي هو محلول مركز، لأن قايل لك الملح والتركيز علاقة طردية، المحلول المركز اللي في قلبيه ملح كتير بيسحب مية، بيشفط مية. جملة جميلة جدا بتقول لك الملح الكتير بيسحب يا كبير، ملح كتير يسحب يا كبير. مش ده ملح كتير أعلى ملح يبقى هو اللي هيسحب المية، ملح كتير اسحب يا كبير. هديك مثال، تيجي تعمل شوية خيار مخلل، بتقوم جايب برطمان وحاطط فيه مية وحاطط فيه ملح، فانت عملت محلول ايه؟ عملت محلول ملح. وتقوم حاطط في قلب الخيارايه، هل الخيارايه فيها ملح؟ لا. مين اللي فيه ملح؟ المحلول اللي بره، فالمحلول اللي بره بقى فيه ملح كتير مركز، اما الخيارايه ما فيهاش ملح، الملح قليل مخفف. فاكيد كده يبقى بره فيه ملح كتير، فيه تركيز كبير. الوسط اللي بره اللي هو في قلبيه ميه ده هو اللي هيسحب الميه بتاع الخياره، فالخيارايه تلاقيها كشك كده، بعد ما كانت حلوه جميله كده تلاقيها بقى كشه كده. كشت ليه؟ حجمها قل ليه؟ عشان فقدت الميه اللي جواها. هلخص الكلام اللي أنا قلته في مخطط جميل كده. أنا عندي مثلا محلول تركيزه 50% ومحلول تركيزه 90%. تمام. المحلول اللي تركيزه 90% مركز تركيزه عالي، يعني الملح فيه إيه؟ كتير، لأن قايل لك إن التركيز طردي مع الملح، فطالما التركيز كبير يبقى الملح كتير والتركيز كبيرة زي ما قلنا. تمام كده. في حاجة اسمها الضغط الأسموزي أو الأسموزية، الاتنين شبه بعض. الضغط الأسموزي أو الأسموزية دي القوة اللي بتسحب المية، دي إيه؟ الضغط اللي بيشفط أو يسحب. طالما المحلول بتاعي تركيزه كبير يبقى قوة سحب المية مالها كبيرة، أصل هو مركز فهو يسحب المية، المركز يسحب. مش هو ملحه كتير؟ لسه قايلك من شويه ابو ملح كتير بيسحب يا كبير، فاكيد قوه السحب عاليه، فاكيد الضغط الاسموزي والاسموزيه عاليين، اللي هي سحب الميه ماله عالي. مين اللي هيسحب ميه؟ اكيد المحلول اللي تركيزه 90% هو اللي هيسحب الميه، هيكون ملحه كتير تركيزه كبير ضغط اسموزي عالي اسموزيه عاليه سحب ميه عالي. كل ما اخلص جزء من الفيديو انا هراجع لك القديم على السريع كده. قلت لك الدعامة هي ايه؟ وسيلة، طريقة بتعمل حاجتين للكائن، بتديله شكله، بتديك شكلك، وبتحميك. بتحميك ايه؟ ممكن تحمي لك المخ مثلا بتاعك، او مثلا انت عندك القفص الصدري. القفص الصدري ده ما في قلبيه القلب والرئة، فالقفص الصدري اللي هو العظم بتاعك اللي هو الدعامة بتاعتك حميلك الرئة والقلب بتوعك. إذا الدعامة اللي هي العظم بتاعك بتعمل حاجتين للكائن، بتديله شكله وبتحميه.
بعد كده كلمت لك عن شوية أساسيات قديمة. إيه الفرق بين الخلية النباتية والخلية الحيوانية؟ إن الخلية النباتية عندها جدار خلوي، أما الحيوانية لأ. الخلية النباتية عندها فجوة عنصرية كبيرة، الخلية الحيوانية عندها فجوات عنصرية صغيرة. الخلية النباتية بقى بتعمل إيه بالفجوة العنصرية دي؟ بتحطي فيها العصير الخلوي اللي هو عبارة عن إيه؟ عصير يا اسطى، يعني عبارة عن مية والسكر والملح اللي دايبين فيه. والجدار الخلوي كان بيعدي المية والأملاح عشان مخرم، عشان فسكوب، وبيتكون من سلولوز. تمام. بعد كده تالت فرق، ان الخلايا النباتيه فيها بلاستيدات خضراء، اما الحيوانيه اكيد لا. بعد كده كلمتك عن تركيب العصير الخلوي، هيتكون من ميه والسكر والملح اللي دايبين في الميه. حطيت سكر محلول سكري، حطيت ملح محلول ملح. قلت لك اما يكون مركز واما يكون مخفف. قايل لك العلاقه بين التركيز والمذاب اللي هو السكر او الملح علاقه طرديه، يعني لو زودت السكر او الملح يبقى التركيز ماله؟ التركيز عالي. طب لو زودت الميه التركيز يقل، اصل العلاقه عكسيه. بعد كده كلمتك في الخاصيه الاسموزيه، هي خاصيه خاصه بالميه، الخاصيه بتنتقل فيها الميه، انتقال الميه اللي بتتنقل مش الملح عبر غشاء. الغشاء ده لازم يكون له مواصفات معينه، شبه منفذ. غشاء ماله؟ شبه منفذ. شبه مين؟ شبه الغشاء البلازمي، يبقى اللي هو موجود في الخلايا سواء النباتيه او الحيوانيه. انتقال الماء عبر غشاء شبه منفذ اللي هو شبه الغشاء البلازمي من الوسط اللي هو فيه. سيبك من الميه، انا انسى الميه، انا شرحتها لك بس انسى، احنا بنحسب للملح من الوسط اللي فيه ملح قليل للملح الكتير. ليه بقى؟ اصل الملح الكتير بيسحب يا كبير، بيسحب الميه بتروح له، الميه بتنتقل ليه؟ للملح الكتير. شبه لما حطيت شويه ملح في قلب الميه وحطيت الخيار، الميه راحت فين؟ الميه خرجت اتسحبت من الخيارايه للوسط اللي في قلبيه ملح كتير اللي هو الميه اللي انت كنت حاططها. فالخيارية كشك كده لأن فقدت المية بتاعتها. بعد كده قلت لك مثال، محلول تركيزه 50 ومحلول تركيزه 90. أبو 90 ده التركيز بتاعه كبير، يعني في قلبيه إيه؟ ملح كبير، أصل العلاقة مالها طردية يا معلم. وطالما التركيز كبير الملح كتير، اسحب يا كبير، قوة السحب عالية. إذا قوة السحب عالية، قوة السحب اللي هي إيه؟ ضغط أسموزي أسموزية، ضغط أسموزي أسموزية. إذا سحب المية عالي، المحلول ده أبو 90% سحب المية عنده عالي، إذا يسحب المية من المحلول اللي تركيزه 50%. ما سبب موت النباتات عند ريها بماء البحر؟ بيقول لك ليه النبات بيموت لما برويه بمية بحر؟ مية البحر زي ما انت لما بتروح اسكندرية مية مالحة ما ينفعش تشرب منها لأن نسبة الأملاح فيها عالية. أنا دلوقتي معايا محلولين، محلول اللي هو مية البحر لأنه عبارة عن مية وفي قلبها ملح، ومحلول تاني اللي هو المحلول اللي جوه النبات اللي جوه الخلية النباتية اللي موجود بالأخص جوه الفجوة العنصرية. مين اللي فيه ملح كتير؟ احنا بنحكم بالملح، قلت لك انسى المية، احنا بنحكم بالملح. مين اللي فيه ملح كتير؟ أكيد البحر، البحر مالح جدا، فهنا الملح كتير. لسه قايل لك القاعدة، ملح كتير اسحب يا كبير. اكيد البحر، فالبحر يسحب الميه من النبات، فالنبات يفقد الميه اللي فيه فيدبل ويموت. اصل ما حدش يستحمل يعيش من غير ميه، انت تستحمل تعيش من غير ميه؟ لا. فكذلك النبات ما يستحملش يعيش من غير ميه فيدبل ويموت. نبص على الاختيارات، انخفاض تركيز الاملاح داخل خلايا النبات، هل ده السبب؟ مش الملح اللي بيقل، الميه اللي بتقل، الميه هي اللي بتتحرك. اصلا قايل لك من شويه خاصيه اسموزيه، خاصيه انتقال الماء، خاصية انتقال الماء وليس الملح. المية هي اللي انتقلت والمية هي اللي قلت، فالمية اما قلت النبات مات. خليك فاهم. فقد خلايا النبات الماء بالاسموزية، تسلم الله ينور، هو ده الاختيار الصح. لما النبات فقد المية بتاعته بالخاصية الاسموزية خلاص دبل ومات. بعد كده الأنسجة البسيطة، أنت واخد ده في تانية ثانوي. كان في نسيج برانشيمي وكولانشيمي وإسكرانشيمي، إيه الأسماء دي؟ هنمشي واحدة واحدة. البرانشيمي، بص أولا كل الأنسجة دي نسيج حي ما عدا النسيج الإسكرانشيمي، النسيج الصلب الناشف. ده نسيج غير حي، عامل زي الطوبة. هل الطوبة حية؟ لأ، ده نسيج الطوبة، فهو ميت النسيج الغير حي. أقول لك برانشيمي أقول لك كولانشيمي هتقول لي أنسجة حية. وعاوزين نستنتج كده بالمنطق، طالما انسجه حيه يبقى ايه؟ بتشرب ميه، بتاخد ميه، تمام. اما نسيج الاسكرانشيمي ما بياخدش ميه، ملوش في الميه، تمام، اصل هو ميت. في ميت بيشرب ميه؟ لا. بعد كده عندك حاجه، الخليه النباتيه متفقين من شويه ان في قلبها جدار خلوي. الجدار الخلوي ده ممكن اروح ارسب عليه مواد، كده من بره، اترسب عليه مواد من بره، ممكن مثلا تكون سيلولوز. هو اصلا الجدار عباره عن ايه؟ سيلولوز، واقوم مرسب عليه سيلولوز كمان.
او اروح ارسب ماده تانية شبه ماده اسمها الليجنين. تمام. عشان ده كله عشان النبات دعامة، عشان اديله صلابة. تمام. النسيج البرانشيمي بقى بيقول لك انا اصلع مش مترسب عندي حاجه، مش هو عنده الجدار الخلوي وخلاص، مش مترسب بقى ولا سيلولوز ولا ليجنين. عشان كده بيكون في مسافات بينيه زي ما انت شايف كده. المسافات بينيه دي مهمه للتهويه. يعني سبحان الله، اقول لك الحكمه من كده، سبحان الله. المفروض الخلايا دي بتحتاج تهويه، بتحتاج انه يخش لها هواء. تخيل انك رسبت بقى مواد هنا، خلاص الهواء مش هيخش. فعشان كده ربنا خلقه من غير اي ترسيب. النسيج البرانشيمي هو نسيج حي اصلع ما عندوش اي ترسيبات. النسيج الكولانشيمي نسيج حي برضه ولكن عنده ترسيب متغلظ، متحط عليه مع الجدار سليلوز. يبقى الكولانشيمي محطوط عليه سليلوز، متغلظ بالسليلوز. بص عشان كده مفيش مسافات. الاخضر ده تغليظ بالسليلوز، حاطط سليلوز. بعد كده هنكمل في الانسجه البسيطه. الاسكرانشيمي الصخره الصلب اللي هو الميت. النسيج عباره عن ايه؟ عن شويه خلايا. تمام. الخلايا دي خلايا غير حيه. غير حيه ليه؟ لان انا شلت منها البروتوبلازم، شلت منها الفجوه العصاريه، وشلت منها السيتوبلازم، فتبان فاضيه زي ما انت شايف كده، فاضيه ومتغلظه من بره بالجنين. يبقى النسيج الاسكرانشيمي خلايا مالها، الخلايا بتاعته مالها غير حيه، ميته ومتغلظه ايه؟ بالجنين. تبص على الخليه تلاقي ايه؟ فاضيه من جوه. من أمثلة الخلايا الاسكرانشيمية خلايا الألياف والخلايا الحجرية. ألياف والخلايا الحجرية برضو أنسجة اسكرانشيمية، أنسجة صلبة، أنسجة مترسب فيها الجنين برضو. طب ليه بيسموها ألياف؟ عشان طويلة، عشان طويلة زي ما انت شايف كده. أي حاجة طويلة زي ما انت شايف بنسميها ليفة. الخلية الطويلة دي بنسميها ليفة، فاسمها ألياف. أو الخلايا الحجرية. حجرية ليه؟ لأنها صلبة جدا، عبارة عن نسيج اسكرانشيمي، نسيج مغلظ بالليجنين. الليجنين مديها الصلابة والتغليظ شديد زي ما انت شايف كده. تغليظ شديد زي ما انت شايف كده. بص لحد جوه. الليجنين من كتر الليجنين اللي اترسب كل وبلع البروتوبلازم. عشان كده الخلايا بتاع النسيج الاسكرانشيمي ده خلايا غير حيه. لو جاب لك الصوره دي ده نسيج اسكرانشيمي، جاب لك الصوره دي نسيج اسكرانشيمي. تعال ما نسكمه. انا مسكمهم لك في جمله: اسكت مش انا اشتريت حجر ليف ميت. اسكت مش انا اشتريت حجر ليف ميت. اسكت اسكرانشيمي. حجر ان هو تفكرك بالخلايا الحجريه. ليف تفكرك بالالياف. ميت تفكرك ان النسيج ده سواء الخلايا الحجريه او الالياف هم انسجه سكرانشيميه، يعني نسيج غير حي، نسيج ميت مغلظ بالليجنين. تمام كده خلصنا. اجاوبهم لك تاني على السريع: نسيج برانشيمي نسيج حي، كولانشيمي حي، سكرانشيمي هو الوحيد اللي ميت. النسيج البرانشيمي كان مترسب فيه حاجه؟ لا، بقى فيه مسافات للتهويه، مش مترسب فيه حاجه. الكولانشيمي كان مترسب في حاجه؟ كان مترسب سيلولوز. الاسكرانشيمي كان مترسب في حاجه؟ كان مترسب فيه الجنين. طب مين النسيج اللي كان عنده امثله؟ الاسكرانشيمي كان فيه مثالين: خلايا الالياف والخلايا الحجريه. دي من أمثلة النسيج الاسكرانشيمي. وكده خلصنا. في حاجة أهم من المذاكرة، إيه هي؟ التوفيق. إن ربنا يوفقك في السنة دي وتجيب مجموع عالي. طب هتقول لي يا دكتور إزاي أكون موفق؟ مثلا لازم تكون بتعامل أمك وأبوك كويس. مش منطقي خالص إنك أنت عاق بوالديك وربنا يكرمك آخر السنة. فمعاملتك مع أمك وأبوك مهمة جدا. ثانيا صلاتك، ما تأثرش في صلاتك. في مقولة جميلة جدا بتقول: إن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. مش هتلاقي بركة وتوفيق في المذاكرة وانت بتعمل الحاجات دي. عينك بتبص للحرام، لا لازما خلاص أفلام ومسلسلات لا. اوريدي ما ينفعش في ثالثه ثانوي. عموما في حياتك ابعد عن الكلام ده. غض البصر حاجه مهمه جدا. بيبقى ذهن الواحد مشوش لو هو عينيه بتبص للحرام كتير. سبحان الله ما بيقدرش يركز ولا يعرف يعمل حاجه. لو ودنك دي بتسمع اغاني، بتسمع اي حاجه حرام، بتسمع كلام غيبه، صحابك ماشيين وبيتكلموا عن حد وانت بتسمع، حرام عليك برضه. فانت لازما تتجنب الكلام ده. اللسان لازما تحفظ لسانك عن الكذب، ما ينفعش تكذب. النميمه، الغيبه، ما ينفعش تتكلم على حد عشان انت كده بتاكل في لحمه. بعد كده هنتكلم عن ضغط اسمه ضغط الامتلاء. تعرفوا ايه هو ضغط؟ هو ضغط الامتلاء. ضغط بيزق الغشاء، بيدفع الغشاء يمة بره نحو الخارج، يمة الجدار الخلوي. ما انا كان عندي حاجه اسمها غشاء وعليه جدار.
الغشاء بيزق الجدار بسبب ايه؟ بسبب الضغط الواقع على الغشاء. تمام. الخلاصة، اما الخلية امتلت بالمية اسمها امتلت، فتولد ضغط اسمه ضغط الامتلاء. ضغط الامتلاء ده قام زائق الغشاء، والغشاء قام زائق الجدار، بس بسيط. فالجدار بقى مشدود ومتوتر زي ما احنا عارفين كده. الخلاصة بقى، لو عندي ذئبات كتير اللي هو ملح او سكر كتير، فبالتالي تركيز المحلول ماله هيبقى كبير، وطالما في ملح كتير اسحب يا كبير، فكده قوة السحب هتبقى عالية. قوة السحب اللي بنسميها ايه؟ الضغط الاسموزي. الضغط الاسموزي والاسموزية عالية. يبقى لو عندي ملح او سكر كتير يبقى عندي تركيز المحلول كبير، يبقى الضغط الاسموزي كبير اللي هو الاسموزية عالية، فالخلية عندها قدرة عالية على سحب المية، فالخلية تسحب المية بالخاصية الاسموزية. المية تفضل تخش لحد ما تمتلي، نوصل لحاجة اسمها ضغط الامتلاء، ضغط بيزق الغشاء نحو الجدار. في بعض الخلايا ممكن تنفجر وهي بتتملي. مين زي مين؟ زي الخلايا الحيوانية، الخلايا اللي موجودة في جسمنا أو موجودة في جسم الحيوان. ليه؟ ما عندهمش جدار خلوي. ما عندهمش جدار خلوي. الجدار الخلوي هو اللي بيمنع انفجار الخلية. يعني الخلية النباتية ما بتنفجرش ليه؟ عشان عندها جدار خلوي بيحميها، الجدار الخلوي بيحميها. اما الخلايا الحيوانية ما عندهاش جدار خلوي. شفت اهمية الاساسيات اللي انا اديتها لك في الاول؟ خلية، اي خلية في جسمك، كرة دم حمراء، ما دي في جسمك، مش موجودة في النبات. النبات ما عندوش دم ولا عنده كرات دم حمراء. تمام. فدي خلية حيوانية ما عندهاش جدار خلوي. يعني لو دخلت جواها مية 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 فجأة هتقوم منفجرة زي الشكل اللي انت شايفه ده. الخلية ممكن تنفجر زي ما انت شايف كده، اما تتملي على الاخر. اما الخلية النباتية مهما املاها بالمية محافظة على نفسها. ليه؟ عندها جدار من بره، جدار بيديها الصلابة ان هي تقاوم المية اللي عمالة تزق فيها دي. تعالوا نجرب نحط الخلية بتاعتنا في محلول مركز، يعني محلول تركيزه عالي، يعني مثلا تركيزه 90%، والخلية بتاعتنا تركيزها مثلا 50%. هيحصل ايه؟ لان قايل لك المركز بيسحب، المركز بيسحب. افتكر الجمله دي، الشخص المركز المصحصح بيسحب، هو اللي هيسحب ميه. فده المحلول المركز ابو تركيز كبير، فهو اللي هيسحب الميه. فكده الخليه بتاعتنا مالها؟ هتفقد الميه، فتكش، حجمها يقل لانها فقدت الميه اللي جواها، فتلاقي حاجه صغيره كده. عندك خلية نباتية، عندك خلية نباتية أو سواء خلية حيوانية، الاتنين لما حطيتهم في محلول مركز فقدوا المية اللي جواهم، فقدوها بالخاصية الأسموزية. عندك سواء خلية حيوانية أو خلية نباتية لما حطيتهم في محلول مركز، المحلول المركز المركز المصحصح سحب منهم المية، ففقدوا المية بتاعتهم، فكشوا زي ما انت شايف كده. تعال نعكس الموضوع. احنا جبنا الخلية بتاعتنا اهي، حطيناها في محلول مخفف، يعني محلول تركيزه قليل، يعني هو 50% مثلا، والخلية بتاعتنا وحش 90% مركزة. فالخلية بتاعتنا مركزة مصحصحة، يبقى هي اللي هتسحب المية، هي اللي هتسحب المية، فالخلية تسحب مية فتنتفخ وتكبر زي ما انت شايف كده. لو جبنا خلية حيوانية أو خلية نباتية حطيناها في محلول مخفف، إذا إيه؟ هو مخفف وهي مركزة، هي مركزة مصحصحة، هي هتسحب مية، هي هتنتفخ فتكتسب دعامة فسيولوجية. فكده اكتسبت دعامة فسيولوجية لما المية دخلت للفجوة العصارية يعني. بعد كده تعال نجرب نحطها في محلول يساوي التركيز بتاع المحلول الفجوة العصارية بتاعتها، يعني هي 50% والمحلول اللي محطوطة فيه 50%. كده المية تنتقل؟ لا، مفيش ولا حد أعلى من التاني، فالمية مش هتتنقل المية، فتفضل الخلية حجمها زي ما هو، خلية حجمها زي ما هي زي ما انت شايفه. السلايد دي هنبدأ بقى نخش في المنهج. هنتكلم عن الدعامة في النبات، مقسومة لنوعين من الدعامة: دعامة فسيولوجية يعني دعامة تعتمد على المية، ودعامة تركيبية بتعتمد على ترسيب المواد. هنبدأ بالدعامة الفسيولوجية اللي بتعتمد على المية، الصفحة كلها مية زي ما انت شايف. الخلاصة في الدعامة الفسيولوجية مية بتخش للفجوة العصارية، يعني هي الخلاصة كده. الدعامة الفسيولوجية يعني مية بتخش للفجوة العصارية. المية دخلت لحد الفجوة العصارية ونفختها، كده الخلية النباتية اكتسبت دعامة فسيولوجية. طب لو المية خرجت من الخلية النباتية وكشت، يبقى النبات فقد الدعامة الفسيولوجية. طب لو انت عندك شوية عصير حطيت عليهم شوية مية، اكيد حجم العصير ده هيزيد، فلما المية تخش للفجوة العصارية حجم العصير الخلوي ماله اللي في الفجوة ماله هيزيد، لان المية زادت، فالفجوة تنتفخ وتكبر زي ما انت شايف كده. انا كنت مشبه لك ايه؟ الفجوة ببطنك. لو انت كنت عطشان وجيت تشرب هتلاقي بطنك مالها اتنفخت، فكذلك الفجوة بتتنفخ لما يخش فيها المية، ولما الفجوة تتنفخ
تضغط على البروتوبلازم. انت برضو لما تشرب ميه وبسم الله ما شاء الله كرشك يتنفخ، فانت تلاقي كرشك ضغط على الهدوم، فالهدوم تحسها مشدوده، هدومك مشدوده قوي. شبه الحاجة دي لما مليناها والست دي بقت كبيرة كده بسم الله ما شاء الله، ضغطت على الكنبة ضغطتها. كذلك الفجوة العصارية لما تتملي مية وبسم الله ما شاء الله تبقى كبيرة كده، تضغط على البروتوبلازم. ايه اللي هو البروتوبلازم؟ على اللي هو السيتوبلازم والنواة. السيتوبلازم والنواة، شوف النواة كانت فين، بقت فين، بقت متطرفة على الطرف خالص. مين اللي زق النواة كده؟ انتفاخ الفجوة العصارية. لما الفجوة العصارية اتنفخت، زقت النواة وزقت السيتوبلازم. فالنواة والسيتوبلازم اللي هم ايه؟ البروتوبلازم. وتضغط على البروتوبلازم. البروتوبلازم اللي هو النواة والسيتوبلازم راحوا فين؟ لزقوا في الجدار، لزقوا في الفجوة العصارية، لزقت محتويات الخلية اللي هي النواة والسيتوبلازم، او بنسميهم كلمة البروتوبلازم، في قلب الجدار، لزقتهم في الجدار في الطرف خالص. هي دي الاحداث اللي بتحصل. رخص تاني، دعامة فسيولوجية، مية بتخش للفجوة العصارية يعني، فلما المية تخش للفجوة العصارية يحصل ايه؟ حجم العصير يزيد، ولما حجم العصير يزيد الفجوة تتنفخ زي ما بطن الواحد بتتنفخ لما يشرب مية. لما تتنفخ تضغط على البروتوبلازم اللي هو النواة والسيتوبلازم وتزقه فين؟ نحو الجدار، يما الجدار الخلية بره. بعد كده بيقول لك ان الجدار بيتمد بسبب الضغط الواقع عليه. مش احنا الفجوه العصاريه لما اتملت ضغطت على البروتوبلازم، والبروتوبلازم ضغط على الجدار، الجدار اتمدد بقى شبه الكره كده المهويه، لما فيها حط فيها هواء الجدار بتاعها بيتمدد ويبقى عامل كده مشدود. كذلك كان لما الواحد برضو ما كانش شارب ميه، كان الهدوم مهويه عليه، لما شرب ميه بطنه اتنفخت، الهدوم بقت مشدوده اتمددت وطلعت قدامه بقت مشدوده. كذلك الجدار اتمدد وطلع قدامه بقى متوتر، يعني مشدود، كلمه متوتر يعني مشدود. وبعد الحكايات والليله دي كلها الخليه اكتسبت دعامه فسيولوجيه. اول ما الجدار كده يكبر ويتوتر، يبقى خلاص الخليه اكتسبت دعامه فسيولوجيه. انت ملاحظ ان الدعامه دي اثرت على ايه؟ اثرت على الفجوه العصاريه، بعد كده اثرت على النواه والسيتوبلازم اللي هو البروتوبلازم، وبعد كده اثرت على الغشاء الخلوي والجدار الخلوي. اذا الدعامه الفسيولوجيه مالها؟ تتناول الخليه ككل، يعني بتاثر على كل الخليه، على كل محتويات الخليه، مش جزء ولا اتنين، لا بكل الخليه اتاثرت. هلخص الليلة تاني. الدعامة الفسيولوجية، مية بتخش للفجوة العصارية يعني، فحجم العصير الخلوي ماله بيزيد، فالفجوة تكبر، تضغط على البروتوبلازم وتزقه يمة الجدار، فالجدار ماله يتمدد، ولما يتمدد يتوتر، وكده الخلية اكتسبت دعامة فسيولوجية. الدعامة الفسيولوجية بتأثر على حاجة واحدة؟ لا، بتأثر على كل مكونات الخلية. نخش بقى بسؤال ونسخن بسؤال جميل. الشكل الذي أمامك يوضح خلية نباتية، أي ما يعبر عن نتيجة مترتبة عن غياب التركيب س. ايه هو التركيب س ده؟ لما بص هلاقي بره اكيد دي خليه نباتيه في جدار خلوي لازق فيه على طول الغشاء الخلوي، بعد كده في السيتوبلازم اللي في قلبيه العضيات. طب مين بقى الحاجه اللي فاضيه وكبيره قوي دي؟ حاجه واحده وكبيره كده، الفجوه العصاريه. زي ما انت كنت شايف كده، كان في النواه والسيتوبلازم، وبعد كده الفجوه العصاريه، كيس كده عامل زي كرش الخليه، او كرش الخليه اللي هو الفجوه العصاريه. والدعامة الفجوة العصارية دي كانت مهمة في ايه؟ هي اللي بتاخد المية فالخلية تكتسب دعامة فسيولوجية. اذا الدعامة الفسيولوجية بتعتمد ايه؟ على وجود الفجوة العصارية. يعني لو مفيش فجوة عصارية مفيش دعامة فسيولوجية، اصل مين اللي بياخد المية؟ هي الفجوة العصارية. طب لو غابت خلاص مفيش دعامة فسيولوجية يعني. لو غاب بقى التركيب س اللي هو الفجوة العصارية خلاص مفيش دعامة فسيولوجية. الجدار هيتوتر؟ لا غلطان، الجدار بيتوتر لو في دعامة فسيولوجية، يعني لو في فجوة عصارية، فالإجابة دي ما تنفعش. فقدان الدعامة الفسيولوجية، يبقى الإجابة ب هي الصح. مفيش فجوة عصارية، مفيش دعامة فسيولوجية. فجوة فسيولوجية، مفيش فجوة عصارية، مفيش دعامة فسيولوجية، يبقى الإجابة ب. نطبق على الكلام اللي احنا قلناه. بيقولك في إحدى التجارب المعملية تم استخدام 3 قطع متساويات الحجم من الجزر، تم غلي القطعة الأولى في الماء، تمام، ووضعت القطعة الثانية في ماء مقطر. حطيتها في ماء مقطر. يعني ايه ماء مقطر؟ انا عاوز افهمك يعني ايه ماء مقطر اول. ماء مقطر يعني مفهوش املاح، خالي من الاملاح، يعني عبارة عن مية بس،
مقطر يعني ميه بس، يعني مفيش املاح. اذا المحلول ايه؟ تركيز الاملاح قليل، يبقى المحلول ايه؟ مخفف. يعني اكنه بيقول لك في ماء مقطر اكنه حطها في محلول مخفف. وطالما حطها القطعه الثانيه حطها في محلول مخفف، اذا المحلول اللي بره مخفف. المحلول بقى اللي جوه قطعه البطاطس هيكون مركز، يبقى البطاطسايه مركزه مصحصحه، يبقى هي اللي تشد الميه، فتشد الميه من الماء المقطر ده، فالميه تخش جوه البطاطسايه فتنتفخ. يبقى هتكتسب دعامة فسيولوجية. يبقى القطعة الثانية منها هتكتسب دعامة فسيولوجية. تمام. التالتة بقى اتحطت في مركز، اتحطت البطاطساية في قلب محلول مركز، يبقى المحلول اللي حوالين البطاطساية مركز مصحصح، يبقى هو اللي هيشد المية منها، يبقى هي هتفقد المية بتاعتها، يعني فقدت ايه؟ دعامتها الفسيولوجية. يبقى بيقول لك اي هذه القطع فقدت الدعامة الفسيولوجية. القطعة الثانية احنا قلنا اتحطت في محلول مخفف وهي مركزة، يبقى مركزة مصحصحة تسحب مية تكتسب دعامة فسيولوجية. الإجابة غلط. الثالثة الأولى والثانية، الثانية لا، الثانية اكتسبت، الثانية لا، الثانية اكتسبت. يبقى الإجابة ب الثالثة هي اللي اتحطت في مركز فسحب منها المية، يعني فقدت دعامتها الفسيولوجية. بعد كده تم وضع خلية نباتية، يبقى أنا معايا خلية نباتية. تركيز فجوتها العنصرية، التركيز بتاع الخلية النباتية ده بتاع الفجوة بتاعتها 8/10% في محلول غير معروف التركيز، فحدث لها كما هو موضح بالشكل. إيه اللي حصل لها يعني؟ انكمشت. أنت ملاحظ بص السيتوبلازم، المفروض ان ده السيتوبلازم لازق في الجدار، لا هو كش ودخل لجوه زي ما انت شايف كده، يعني فقدت الميه بتاعتها، يبقى فقدت الدعامه الفسيولوجيه. حتى الفجوه العنصريه حجمها صغير برضو، المفروض يكون حجمها كبير، لا هي حجمها صغير، دي معناها ان الفجوه العنصريه فقدت الميه خرجت من الفجوه العنصريه. بيقول لك انا حطيتها في تركيز كام بقى؟ بيقول لك ان النبات 8/10 وحصل له انكماش. حصل انكماش يعني فقد ميه، اذا هو كان مخفف والمحلول اللي بره مركز يعني تركيزه عالي. يبقى انا عاوز رقم من الاختيارات يكون اعلى من 8/10 اللي هو ايه؟ التلاتة. خلاص بص، انا عندي خليه نباتيه التركيز بتاعها 8/10، تمام. التركيز بتاعها 8/10 وحصل لها ايه؟ حصل لها انكماش، يعني فقدت الميه بتاعتها، تمام. طالما هي فقدت اللي فقد مخفف، اللي فقد فيه مخفف، تمام. إذا هي تركيزها مخفف، هي تركيزها قليل، والمحلول اللي بره تركيزه عالي، يبقى أنا عاوز حاجة رقم أعلى من 8/10. 2/10 أقل، 6/10 أقل، 8/10 و8/10 كده مش هيحصل انتقال، يبقى الإجابة 3 هي الأعلى من 8/10. لأن أنا قايل لك من شوية طالما التركيز اللي بره 3 والخلية 8/10، إذا كده اللي بره المحلول اللي بره تركيزه عالي مركز مصحصح، إذا هو اللي هيسحب مية، يبقى هو هيسحب مية منها فيحصل لها انكماش، ففعلا الإجابة ده. علمت أن الأميبا من الأوليات الحيوانية التي تعيش في المياه العذبة وتتخلص من الماء الزائد عن حاجتها بواسطة فجوات منقبضة. يعني لو المية زادت، خلية الأميبا دخل فيها مية والمية زادت، الفجوة العنصرية هتطرد وتخرج المية الزيادة، فمهما تزيد المية الأميبا مش هتنتفخ. ليه بقى؟ مهما تخش مية جوه الأميبا مش هتنتفخ، هتفضل زي ما هي. ليه؟ لأن عندها فجوة عنصرية بتخرج المية الزيادة. انت معاك بالونه عمال تملى فيها ميه، كل ما الميه تزيد تقوم مخرج الميه دي، كل ما الميه تزيد تقوم مخرجها. في الاخر هل البالونه هتنتفخ او تكش؟ لا، هتفضل زي ما هي، لانك اول ما الميه بتزيد بتقوم مخرجها، تمام. فعندنا خلية نباتية وأميبا وخلية دم حمراء. ماء مقطر يعني مفيهوش أملاح، يعني محلول مخفف، المحلول اللي اتحطوا فيه مخفف، وهم مركزين بقى، هم مركزين، هم مصحصحين، الثلاث خلايا مركزة يعني مصحصحة، يعني محلولهم مركز يعني. فكده هم يعملوا المركز فيسحبوا ميه، فلما يسحبوا ميه ياخدوا ميه جواهم. عن الاميبا بالنسبه لها اول ما الميه تزيد هتقوم مخرجها، فبالتالي هتفضل زي ما هي لا تتاثر. اما الخليه النباتيه هتنتفخ، بس هل هتنفجر؟ لا، ما تنفجرش. ليه؟ عندها جدار خلوي، اصل دي خليه نباتيه عندها جدار خلوي مش هتنفجر، يبقى الاجابه دي مش هتنفع. الإجابة اللي فيها تنفجر مش هتنفع. لا تتأثر لا، تنكمش لا، بقى تنتفخ. يبقى خلصنا الإجابة الإجابة د، تمام. والأميبا لا تتأثر. أما خلية الدم الحمراء دي خلية حيوانية، خلية في جسمك، يبقى
يبقى ما عندهاش جدار خلوي، يبقى المية هتفضل تخش لحد ما تقوم الخلية منفجرة. زي ما انت شايف كده المية فضلت تتنفخ زي البالونة لحد ما المية زادت قوي وقامت منفجرة. اما الخلية النباتية مستحيل تنفجر، ليه؟ عندها جدار خلوي اللي هو الاخضر اللي بره ده، مديها جدار يا اسطى، حيطة، فمديها الدعامة، مديها حماية ان هي ما تنفجرش. اما ده خلية حيوانية في قلب الانسان او في قلب الحيوان، فبالتالي ما عندهاش جدار خلوي، اذا هتنفجر. والاميبا بتخرج المية الزيادة فما تأثرتش. بعد كده هنتكلم عن أمثلة اكتساب وفقد الدعامة الفسيولوجية. كمثال تطبيقي على حاجات في حياتك. مثلا انت مثلا لما تكون زارع اي حاجة، زارع شجرة اي حاجة وسايبها مثلا في قلب قصرية في البلكونة، فسبتها في الشمس كده لفترة وما روتهاش، تمام؟ بعد فترة ممكن يومين 3 تلاقي النبات بتاعك دبل. ليه بقى؟ عشان هو فقد المية اللي جواه. الشمس هتبخر المية اللي جواه، هتخليه يفقد المية، وطالما فقد المية فقد الدعامة الفسيولوجية. يبقى من أمثلة فقد الدعامة الفسيولوجية ذبول وارتخاء، إن تلاقي الساق كده أو الورق مرخي زي ما أنت نازل لتحت كده، مميل لتحت كده. ذبول وارتخاء الساق وأوراق نبات عشبي. إمتى؟ عند جفاف التربة، لما التربة تجف، لما مبقاش فيه ميه، لما تقطع الميه عنه، فبالتالي هيفقد الشمس، هتبخر الميه اللي جواه. فقد الميه يعني فقد ايه؟ فقد الدعامه الفسيولوجيه. هيقول لك بسبب زوال انتفاخ الخلايا كانت مليانه ميه، خلاص الميه دي راحت، الميه دي اتبخرت، فالانتفاخ راح نتيجه فقدانها الماء، وطالما فقدت الميه فقدت الدعامه الفسيولوجيه. وبالعكس لما تبقى تيجي بعد ما بقى كده تيجي ترويه تلاقيه استقام تاني، الساق وقف تاني والورقه وقفت تاني وبقى مزهزه وجميل كده. يبقى ده برضو امثله على اكتساب الدعامه الفسيولوجيه. دي مثال على الفقد ودي مثال على الاكتساب. استقام الساق وأوراق نبات عشبي، نبات عشبي زي ده استقام الساق وقف تاني بعد ما كان مرخي ودبلان. استقام الساق والأوراق عند ري التربة، لما ترويه بقى وتديله مية، لما ترويه وتديله مية فالخلايا بتاعته انتفخت. ليه؟ بسبب ان المية دخلت للفجوة العصارية بالخاصية ايه؟ الأسموزية. فكده النبات طالما المية دخلت الفجوة العصارية، النبات اكتسب الدعامة الفسيولوجية يعني. هعيد تاني على السريع. يبقى أنا عندي مثال على الاكتساب ومثال على الفقد. أمثلة حياتية عندك. اكتساب الدعامة الفسيولوجية يعني اكتساب مية. إمتى بقى؟ لما باجي أروي الزرع، لأن بروي الزرع يعني بديله مية، يعني بديله دعامة فسيولوجية. المية بتخش للفجوة العصارية بالخاصية الأسموزية، فبالتالي الخلايا تنتفخ، الساق والأوراق بيستقيموا ويطلعوا تاني. فقد الدعامة الفسيولوجية إيه؟ لما فقدت الدعامة الفسيولوجية يعني فقدت المية، يعني النبات يحصل له إيه؟ ما بقتش أرويه، يحصل له يدبل، ذبول وارتخاء ساق وأوراق نبات عشبي سبب زوال انتفاخ الخلايا ما بقتش منتفخه. يعني ايه؟ يعني فقدت الميه بتاعتها، فقدت الدعامه الفسيولوجيه. بيقول لك ايمن يفسر توتر جذر خلايا النبات. الجذر بتاع خلايا النبات متوتره. قلت لك اما تبقى متوتره امتى؟ لما الميه تخش للفجوه العصاريه، والفجوه العصاريه تضغط على البروتوبلازم، والبروتوبلازم يقوم ضاغط على الغشاء، والغشاء يضغط على الجدار، فالجدار يصبح متوتر يعني مشدود. يبقى نتيجه ايه؟ دخول الميه. دخول ميه يعني ايه؟ اكتساب دعامه فسيولوجيه. يبقى الاجابه الف. كنت شارح لك الكلام ده في الدعامه الفسيولوجيه. يتمدد الجدار بسبب الضغط وتنتفخ الخليه وتصبح زي الجدار متوتر. امتى؟ لما الميه دخلت، فكده اكتسبت دعامه فسيولوجيه. التالية صحيحة بالنسبة للفجوة العصارية. قلت لك الفجوة العصارية دي عاملة زي البطن اللي بتحوش مية، هي دي بتحوش مية يبقى مهمة للدعامة الفسيولوجية. في فجوة عصارية للدعامة الفسيولوجية، تمام. تحتوي معظم الخلايا النباتية على فجوات عصارية. لما يكون في إجابة أنت شاكك فيها سيبها وخش على اللي بعديها. تساعد الفجوة العصارية على امتصاص الماء بالانتشار؟ لا، كنا قايلين بالخاصية ايه؟ الأسموزية، يبقى الإجابة بها غلط. تحتوي الخلايا الإسكرانشيمية، دي الخلايا الميتة اللي كنت شايل منها البروتوبلازم، يعني شايل منها النواة والعضيات، السيتوبلازم اللي في قلب العضيات. إذا ما كانش فيه ولا نواة ولا في فجوة عصارية ولا جهاز جولجي ولا شبكة اندوبلازمية ولا الكلام ده كله، خلايا ميتة يا اسطى، صافية فاضية من جوه. تحتوي على فجوة عصارية، أنا بقول لك فاضية من جوه ما فيهاش فجوة عصارية. تلعب الفجوة العصارية دورا في الدعامة التركيبية؟ لا، الفسيولوجية. الفجوة في الفسيولوجية. يبقى الثلاث إجابات ما ينفعش.
تحتوي معظم، يبقى الإجابة دي اللي صح. تحتوي معظم الخلايا النباتية على فجوات عصارية. فعلا معظم وليس كل، لأن في أنواع زي الخلايا الإسكرانشيمية خلايا ميتة ما فيهاش فجوة عصارية. يبقى الإجابة فعلا ألف. شفت أهمية إنك تسيب الاختيار اللي أنت شاكك فيه وتدور على اللي بعده، ممكن تحلها بالاستبعاد. يبقى الإجابة ألف. نتكلم عن مثال كمان على فقد الدعامة الفسيولوجية. مثلا لما تجيب حبة الترمس اللي احنا بنشتريه من المحل، بيكون شكل الحبة عامل كده منكمشة، أو الزبيب عبارة عن عنب. الزبيب عنب بس بيكون منكمش ليه؟ لأن فقد المية بتاعته، وطالما فقد المية بتاعته يعني فقد الدعامة الفسيولوجية. طالما فقد المية يعني فقد الدعامة الفسيولوجية. فمن أمثلة فقد الدعامة الفسيولوجية أيضا انكماش ثمرة الفاكهة، زي العنب. العنباية كانت سليمة كده، كانت جميلة كده ومنفوخة كده، وبسم الله ما شاء الله عليها بقت منكمشة. تمام. او بعض البذور مثل البسله نفس الكلام، بتلاقي ممكن لو سبتها في الشمس تنكمش كده. او الترمس زي ما انت شايف كده، عند تركها في الشمس، لما تسيبها في الشمس هتبخر الميه اللي جواها، فالميه اللي جواها تخرج، يعني هي خلاص البذره او ثمره الفاكهه فقدت الميه، يعني فقدت الدعامه الفسيولوجيه. اكيد ده مثال على فقد الدعامه الفسيولوجيه. تمام. مثال على اكتساب الدعامه الفسيولوجيه، نفس القصه. لما احطهم في ميه بقى هينتفخوا انتفاخ ثمره الفاكهه المنكمشه دي، الزبيبايه او حبه الترمس. لما احطهم في ميه، او بعض البذور زي البسله احطها في ميه، تمام، هتلاقي رجعت لطبيعتها تاني، رجعت انتفخت تاني وبقت منتفخه زي ما انت شايف كده. تمام. ليه بقى انتفخت؟ لانها اكتسبت ميه، خدت ميه، امتصت ميه عن طريق الخاصيه الاسموزيه. وطالما امتصت ميه بالخاصيه الاسموزيه، اذا اكتسبت دعامه فسيولوجيه. تمام. مش مستنتج حاجه ان الدعامه الفسيولوجيه هل دايما ولا مؤقته؟ لا، مؤقته. يعني دول مكتسبين دعامه فسيولوجيه، كمان شويه لو حطيتهم في الشمس هيفقدوا الدعامه الفسيولوجيه، هيفقدوا الميه بتاعتهم، الميه هتتبخر فيفقدوا الدعامه الفسيولوجيه. اذا الدعامه الفسيولوجيه مش موجوده دايما، ده ممكن تروح وتيجي. تمام. اذا هي بنسميها مؤقته وليست دائمه. تعتبر الدعامه الفسيولوجيه دعامه مؤقته، يعني مش دايما، شويه تروح وشويه تيجي، ساعه تروح وساعه تيجي، لانها بتعتمد على ان الفجوه تمتلئ بالميه. الفجوه امتلت ميه في دعامه فسيولوجيه، الفجوه فقدت الميه فقدنا الدعامه الفسيولوجيه. بس دي الخلاصه. يعني لما اجي ارسمها بمنحنى بياني زي ما انت شايف كده، مش هتكون ثابته، مش هتكون دايما، لا، بعماله تزيد وتقل.